واسعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بك يا ذا الجلال والإكرام. والله إن العين لتدمع وإن القلب ليخشع، وإنا على فراقك يا شهيدنا لمحزونون. ولكن لا نقول إلا ما يرضي ربنا. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا تكبير. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. شيع الشهيد طان وحيد الطرف استشهد في مطار منا 13/6/2013. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. والله يا شهيدنا لقد فرحنا وحزنا على فراقك. فرحنا لأن الله سبحانه وتعالى أعطاك ما تريد، وهذه أمنيتك أن تكون من الشهداء في سبيل الله عز وجل. وسعيدا أنك أعطاك الله ما تريد، لأنك طلبت ذلك بصدق وحزنا على فراقك. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. أتينا على فراقك لأننا لن نجد مثلك ولن يأتي مثلك أبدا. صادقا مخلصا خرج لله عز وجل. والله ما كان مبتغاك رياء ولا سمعة ولا لأجل الغنيمة ولا لأجل منصب، إنما خرجت لله. أنت من الذين يعدون على الأصابع أنك خرجت لله رب العالمين. أنت الشهيد عند الله بإذن الله الآن، ولا نتألى على الله عز وجل. أبواب الجنة بإذن الله قد فتحت لك، والحور باستقبالك. هنيئا لك أن أعطاك الله ما أردت. تكبير. الله أكبر. الله أكبر. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. بل أحياء ولكن لا تشعرون. هنيئا لك يا شهيدنا. هنيئا لك يا شهيدنا. هنيئا لك يا شهيدنا. هنيئا لك أن أعطاك الله ما أردت. خرجت من الدنيا لا لك ولا عليك. ما سمعنا عنك إلا كل طيب وإلا كل خير، وما سمعنا عنك إلا خرجت مجاهدا في سبيل الله تبارك وتعالى. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. نسأل الله أن يتغمده بواسع رحمته. نسأل الله أن ينتقم له. نسأل الله أن يهلك الظالمين. نسأل الله أن ينصر المظلومين. اللهم عجل بالفرج يا رب العالمين. اللهم عجل بالفرج يا رب العالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك المجرمين بالمجرمين. اللهم سلط المنافقين على المنافقين.
اللهم عليك بهذا النظام ومن والاه فإنهم لا يعجزونك. اللهم قتلهم تقتيلا، اللهم ذبحهم تذبيحا، اللهم شردهم تشريدا، اللهم أرنا للظالمين عجائب قدرتك وقهرك وبطشك يا الله يا جبار. اللهم انصر المجاهدين الصادقين المخلصين، اللهم كن معهم ولا تكن عليهم، اللهم قو سواعدهم يا رب العالمين. اللهم انتقم للشهداء يا الله، اللهم انتقم للشهداء يا الله، اللهم تغمد شهيدنا بواسع رحمتك، اللهم انه قد نال ما طلب منك فاكرمه يا الله، فاكرمه يا الله، فاكرمه يا الله. اللهم انا نشهد انه كان من اهل الخير ومن الذين خرجوا لابتغاء وجهك يا رب. اللهم ارحمه، اللهم اكرمه، اللهم تجاوز عنه، اللهم اقبله عندك يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. شبابنا كل واحد منكم يقول بأربع تكبيرات، فاصبح يا رب السلام.